السلام عليكم. اليوم جيت نشرح لكم كيفاش تقدروا تبيعوا ولا تبوستيو في افيتو بطريقة سهلة. كاين شي حوايج خاصكم تردوا لهم البال باش تلقاو الشاري بسهولة. اول حاجة اللي هي التصاور اللي ضروري خاصهم يكونوا واضحين. هذوك التصاور انت فين وصلتي فيهم الصباح وانت كتصور؟ غادي تصور l'objet في طابله ولا حيط ابيض، وحتى الا ما عندكش غادي تلصق ورقة بيضاء وتكون مضويه، وغير التليفون ديالك كافي باش تاخذ التصاور اللي بغيتي. وإلا بغينا الشاري ديال المعقول ما ناخذوش تصاور من الانترنت، نصور داك ال produit ديالنا حتى 6 ديال المرات ماشي مشكل. و le titre ديال l'annonce مهم بزاف لانه من بين الحوايج الاولين اللي كيشوفهم الشاري. وما تنساش دير المدينة اللي انت فيها وتحط الثمن ديالك، الناس كيزعموا بزاف ملي كيشوفوا الثمن. ها ودابا ما عليك غير دير ال numéro التليفون ديالك ولا l'adresse email والسميه. وما تنساش دير السمية ديالك الحقيقية، ماشي داك الاسم الفني ولا اسم الشهرة، فهمتي؟ ودابا ما عليك غير تسنى الشاري يتصل بك والله يربح. ايوا نتلاقاو المرة الجاية باش نشوفوا كيفاش كنفلتريو la recherche وكنطيحوا في الهوته. سلامه.